حظك برج الجوزاء، شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 22 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الجوزاء، اليوم الشمس عم بتكون في موقع مقابل إلك، والقمر اليوم عم بيساعدك، عم بيدعم عندك بعض الفرص المهنية والمالية. طبعا هيدا وقت رح يكون لمولود الجوزاء قدرة قوية جدا وطاقة عالية جدا، ممكن كتير تدعم خياراتك. بالنسبة إلك اليوم عم تقدر إنك تنتهي من بعض التوترات. هيدا وقت عم بيجلب لك طاقة اجتماعية قوية، ممكن كتير إنه تساعدك هيدي الطاقة لعدة جوانب جيدة. فاليوم بالنسبة لك يوم جيد، يوم عم يمنح كثير من التغييرات. مولود العشرية الأولى اليوم عندك موضع تركيز قوي على جانبك المالي. طبعا يوم الشمس في برج القوس، يعني الشمس في بيتك السابع، يعني عم تدعم اليوم بعض الفرص القادمة بالنسبة لك للأسابيع المقبلة. كثير معقول تتزايد بعض الفرص، بعض التغييرات. طبعا يوم مولود العشرية الأولى عم بيكون عندك وقت جيد ومتعلق ببعض الجوانب المالية. طبعا هيدا وقت رح يكون عندك جذب لبعض الشخصيات القوية في حياتك، فبتقدر اليوم انك تعتمد على بعض الطاقات. طبعا يوم مولود العشرين الثانية عندك كتير من السلام، عندك كتير من الجوانب الجيدة اللي عم تدعم فيها بعض فرصك. هيدا وقت عم بيكون عندك فرصة لتعيد توجيه حياتك وتبدأ من جديد. الشمس اليوم في بيتك السابع عم بتكون مع يعني مع طاقات قريبة لولادة قمر جديد. معقول اليوم هيدا الفترة هيدا القمر يمنحك بداية جديدة رائعة. طبعا اليوم بالنسبة لك عم بيكون تغييرات مهنية مالية، معقول انه تساعدك اليوم لأخذ بعض القرارات. أما بالنسبة لمولود العشرية الثالثة فاليوم عم بيكون عندك وقت جيد، عم بتحل في مشكلاتك في العمل، عم تتمكن اليوم انك توضع بعض الجوانب المستقرة. اليوم عم بتركز على إجراء تحسينات بطاقة إيجابية في حياتك. طبعا هيدا وقت رح يكون عندك فرص جيدة جدا، عم تتمتع بفوائد رائعة جدا، انت ممكن سريع في المسامحة وبنفس الوقت سريع في الانفعال. على الصعيد العاطفي اليوم بمولود الجوزاء عم بيكون عندك يوم جيد، عم تستلهم فيه كل مشاعرك العاطفية، الطاقة والقوة الموجودة بهيدا الوقت، وعم تقدر انه تبادر او تصالح شريكك العاطفي. طبعا رقم حظك اليوم الرقم 5، ولون حظك اللون الوردي. بتمنى لك يوم سعيد.